أفلام الكرتون نظرة فاحصة. أيها الأحباب، وجهت ضربات عديدة إلى مقاتل المجتمع المسلم بقصد تغريبه عن دينه وتجهيله بحقيقته ومسخه إلى مجتمع مفتوح على كل الثقافات دون احتفاظ بشخصيته المتميزة، بدون هوية يعتنقها أو يدافع عنها. ولم تكن كل تلك الضربات عسكرية، بل إن بعضها نوع غريب وخبيث بطيء التغيير، ولكنه يصل إلى العظم. استهدف به أعداؤنا فئات عدة من مجتمعات المسلمين مثل الشباب والنساء، ولكنهم لم يتركوا أيضا فئة عزيزة على نفوسنا جميعا تمثل مستقبلنا الواعد وأمانينا الجميلة. فئة هي أكثر استعدادا لقبول كل شيء والتغير السريع، إنها فئة الأطفال. تلك الفئة العمرية التي تتعامل مع ما حولها بوراءة، مقتصرة على التلقي واكتناز المعلومات لتحويلها إلى سلوك عملي يحدد كثيرا من منحنيات حياتهم بعد البلوغ. إننا إذا كنا نظن أن الخطر الغربي عسكري محض، فذلك خطأ تاريخي جسيم وغفلة حضارية خطيرة، فإن التأثير على القيم وتغيير الشعوب من الداخل أكثر خطورة من التغيير بالتهديد العسكري، لأن التهديد العسكري سرعان ما ينهار وتنتفض عليه الشعوب الحرة، ولكن الخطورة في التأثير الذي يبرز في أثواب التسلية والترفيه، حيث يسري السم مع العسل. لقد علم أعداؤنا أن غالب الأطفال في عالمنا اليوم يتلقون ثقافتهم وبخاصة قبل المدرسة من التلفاز، بحيث تشكل تلك الثقافة الخارجية 96% من مؤثرات الثقافة في حياتهم، وغالبها من أفلام الرسوم المتحركة أو ما يسمى أفلام الكرتون، يليها برامج الأطفال الأخرى والمسلسلات والأفلام وأمثالها، حتى أصبح لتلك الأفلام الكرتونية قنوات خاصة تبث طوال اليوم في قالب فني جذاب متطور، وأنطقوها بلغتنا، فالتصق بها أطفال المسلمين التصاقا مخيفا أثر على تشكيل عقيدتهم وعقولهم وبناء شخصياتهم، إلى جانب التأثير السلبي على صحتهم العضوية والنفسية. الرسوم المتحركة خطر غير مدرك. إن أفلام الكرتون قنابل تتفجر كل يوم في شاشاتنا الصغيرة دون وعي منا أو متابعة، فهي لا تزال بريئة في أعيننا، مجرد تسلية. وأشد الأمراض فتكا ما يغفل عنه صاحبه، وأشد الأعداء توغلا وإضرارا ذلك الذي يبدو لك بعيني صديق حبيب وهو يحفر الخندق ويطعن الظهر. ومن عادتنا ألا ننتبه لأمر حتى يبلغ ذروته، بل بلغت الغفلة بإحدى الأمهات حين سئلت عن علاقة أولادها بأفلام الكرتون أن تصرح بأنها لا تعلم عن أولادها شيئا، وأخرى تتمنى أن ترتاح من أولادها وضجيجهم ولو أن تلقيهم في الشارع. فأين هي من قول الرسول صلى الله عليه وسلم: والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، حديث رواه البخاري. لقد أشغلت هذه الرسوم المتحركة أطفال المسلمين أيما إشغال، فما عادوا يطيقون أن يستغنوا عنها ولو يوما واحدا دون أن يشاهدوها، بل فضلوها حتى على مرافقة الآباء والأمهات في النزهات والحفلات، حتى أكلت أوقاتهم وبددت طاقاتهم وشلت تفكيرهم وزاحمت أوقاتهم في مراجعة الدروس وحفظ كتاب الله، فضلا عن أن يجلسوا مع أهليهم جلسة صافية ليتلقوا منهم الأدب والدين والخلق. وقد اشتكت من ذلك عدد من الأمهات الواعيات، حتى قالت إحداهن: إن جهاز التلفاز يرتفع صوته بشكل غير مقبول أثناء عرض مسلسل أبطال الديجيتال، ويمتنع أبنائي من 6 إلى 9 أثناء مشاهدته عن الأكل أو مجرد الرد على أي سؤال. أنا مستاءة جدا ولا حول لي ولا قوة، وأرجو أن أجد الحل للتخلص منه. وتقول أم أخرى: إن أبنائي يتابعون المسلسل أكثر من مرة في اليوم، وبمجرد انتهائه يبدأ الشجار والعنف بينهم تقليدا لحركات أبطال الديجيتال. ويؤكد أحد الباحثين أن الأطفال يشاهدون تلك الأفلام لمدة قد تصل إلى 10,000 ساعة، وهذا ما أثبتته البحوث والدراسات من خلال الواقع المعاش. أخي المسلم، يكفي أن تعلم أن الرسوم المتحركة ما هي إلا حكاية عن واقع من رسمها من عقائد وأخلاق يعترف بها ويتعامل بها، كما يثبته علماء الاجتماع.
فإذا علمت أن 70% من هذه الأفلام تنتج في الولايات المتحدة الأمريكية، علمت مدى خطورة نقل خزايا المجتمعات الغربية وعريها وسقوطها الأخلاقي والديني إلى أذهان أطفالنا، مما يدخلهم في دوامة الصراع بين ما يرون وما يعيشون من مثل وقيم وأفكار وحضارات، مما يجعلهم في حيرة وتذبذب. كل ذلك ونحن نظن أنهم يستمتعون بما يشاهدون وحسب. إن هذه الرسوم كما يقول المختصون تشغل قلوب فلذات أكبادنا، وتصوغ خيالهم وعقولهم وتفكيرهم، وتشوه عقائدهم وثقافاتهم بعيدا عن تقييمنا الدقيق. بل ربما يكون إدمانهم على مشاهدتها تحت رعاية منا ومشاركة في معظم الأحيان، وننسى أنها من أبرز العوامل التي تؤدي إلى انحراف الطفل وتبلد ذكائه وتمييع خلقه. فأفلام الكرتون سريعة التأثير لما لها من متعة ولذة، والطفل سريع التأثر لأنه يعيش مرحلة التشكل واكتساب المعرفة مما حوله. وما تعرضه الفضائيات منها لا يعتمد على حقائق ثابتة، وإنما على خرافات وأساطير ومشاهد غرائزية وتشكيك في المعتقدات لا يجوز الاعتماد عليها بحال من الأحوال في تنشئة أطفالنا وتربيتهم. والعجيب أن يتغافل الآباء والأمهات عن هذه الحقيقة، وأن يديروا لها ظهورهم كأنهم لا يعلمون ذلك كله، بحجة تحقيق الهدوء في المنزل بتخدير الطفل أمام الشاشة. حتى قال أحدهم: فور صدور أي حركة تنبئ عن استمرار طفلي في اللعب والصراخ أدير التلفاز على إحدى القنوات، لا إراديا أجد طفلي ممددا على الأرض وبصره إلى التلفاز في حالة أشبه ما تكون بالتنويم المغناطيسي. ربما كان هناك من سيقول لمن يدق أجراس الحذر من هذه الأفلام: تلك مبالغات منفوخة وخوف متوتر لا داعي لهما، فالمسألة مسألة تسلية وحسب. ولكنها الحقيقة التي نضعها بين أيديكم لعدد من المختصين الذين أبدوا رأيهم بحياد شديد وموضوعية، وعدد من الآباء والكتاب الذين رأوا بأعينهم وقالوا بألسنتهم. إنني اليوم أبلغ ما رأيت وجوب تبليغه، وأبرئ ذمتي بأن أشارك في كشف الآثار الصارخة التي يمكن رصدها بكل سهولة في أي مسلسلات كرتونية غير موجهة تربويا ولا شرعيا. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله